السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جبنا لكم هذه الشقة، شقة جديدة في الحومة الجديدة في مارتيل. بالنسبة للشقة فيها 70 المترو، deuxième. بالنسبة للشقة فيها جوج مواحل كبار والصالة والدوش والكوزينة. الشقة جات موقع زوين في مارتيل. بالنسبة للشقة ملكية وقابلة للتحفيظ. كما كتشوفوا الدار مصلوحة، الدار مازال جديدة. بالنسبة للموقع ديالها زوين، قريبة للشارع الكبير قريبة للشارع الكبير ديال الشموع اللي كيطلع مع الكلية لتطوان. كما كتشوفوا الكوزينة كبيرة مجهزة بالبلاكارات ديالها وكلشي ديالها. كما كتشوفوا الكوزينة مجهزة بكلشي ديالها. هذا هو الموقع ديال الشقة، قريبة للشارع الكبير. المهم اللي بغى هاد الشقة يتواصل معنا. بالنسبة لثمن الشقة 54 مليون، كاين شوية ديال المفاهمة. بالنسبة للدوش كبيرة وعندها بلاصة الدوش بوحدها. بالنسبة كاين les toilettes وكاين دوش. بالنسبة للعمارة فيها غير الموظفين، العمارة نقية. اللي بغى هاد الشقة يتواصل معنا إن شاء الله.